السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا واحد لاصق غابيد ديال اناليز دو دوني. اول حاجه نحاولوا نديروا نفهموا شنو هي اناليز دو دوني. اون فيت لي ستاتيستيك فيهم دو تيب، كاين يونيفاريي و ملتيفاريي. يونيفاريي اون سول فاريابل هي اللي كنعرفوا، ملي كنبداو نحسبوا لا مويان، ليكارتي في لو كا ديال ديسكريبسيون، انفيرونس، probabilité في لو كا ديال بريديكسيون. ولكن كاين ان اوتر تيب اللي هو الملتيفاريي. في الملتيفاريي حتى هو كينقسم لدو تيب، ديسكريبسيون اي بريديكسيون. ديسكريبسيون كاين بزاف ديال لي ميثود، منهم لاناليز فاكتوريال اللي غادي نشوفو ان شاء الله في هاد اللاصق. بريديكسيون كاين بزاف ديال لي ميثود، منهم ريغريسيون لينيير اللي غنشوفو ان شاء الله في هاد اللاصق. مي بوغ اتر كلير، لي ستاتيستيك ملتيفاريي صعاب فو ديماجيني ديجا لا باز. لي ستاتيستيك العاديين و probabilité فيهم حساب بزاف. هنايا راه فريمون الباك اند ديالهم في واحد لاجيبر لينيير قد البحر، سي ديفيسيل. مي غراس او لي زوتي انفورماتيك اللي كاينين دابا، on parle de l'analyse de données. Donc l'analyse de données شنو c'est tout simplement c'est les statistiques multivariées plus ou moins sans calcul. C'est vrai في الكور شفنا الكالكول، فهمنا لي شوز مين جاو، مي في ليكزامان ما كاينش الكالكول، حتى في لي بروجي ما كاينش الكالكول. دونك هاد اللاصق يكون اورينتي اكزامان، دونك ما يكونش فيه الكالكول. ولكن الا كان شي واحد عنده دي كيسيون على الكالكول شي حاجه، راه اون بو بارلي في بريفي. اوكي، دونك اول حاجه غنشوفوها هي لاناليز فاكتوريال. شنو قلنا اناليز فاكتوريال؟ شنو كدير لا ديسكريبسيون في لي ستاتيستيك ملتيفاريي. l'analyse factorielle كاين صراحه بزاف ديال لي تيب، ا سي بي، ا اف سي، ا سي ام. حنايا غادي نشوفوا في الكور ديالنا غير لا سي بي. لا سي بي امتى كيتابليكا؟ في لو كا ديال كوانتيتاتيف، كيكون عندنا لي فاريابل كاملين كوانتيتاتيف. دونك خاصنا نفهموا بعدا شنو هو الكونسيبت ديال l'analyse factorielle. C'est un concept simple, c'est la projection في un espace de dimension inférieure. Ok, donc on passe d'une dimension par exemple 6, mais qui a 6 variables par exemple. 6 variables, 6 dimension 6, c'est difficile à visualiser, à analyser les choses. Dimension 6, marqué de longtemps. Donc on passe la dimension, espérons un annonce le 2 ou le 3, 2 ou 3, qu'on peut visualiser les choses. Donc c'est ça le concept de l'analyse factorielle. Pour faire le plan de l'analyse factorielle, il y a quatre étapes, en fait 5 étapes. L'étape qui est 0, c'est on pose la question est-ce qu'il y a la nécessité de réduction et centrage. Généralement la réponse est oui. Généralement on a les variables de différentes unités, donc grâce à la réduction, ou on a les variables de différentes grandeurs, donc grâce à le centrage. Donc la première étape, c'est le centrage, la réduction et le centrage. Une bête quand je vois la pertinence de l'ACP. En fait, la remarque, c'est que l'ACP a dit qui t'applique. Ok, parfois on doit vérifier où l'application de l'ACP il va nous permettre à passer à une dimension inférieure. Donc il y a l'étape 1 en quelque sorte, c'est étudier la pertinence de l'ACP. Ok, l'étape qui est 4 étapes. C'est l'analyse de la matrice de corrélation. La matrice de corrélation qui connaît les corrélations des variables 2 à 2. La matrice la majorité en fait les valeurs sont c'est-à-dire font corréler. Généralement c'est le cas. L'examen, on doit passer à les étapes. Donc même quand je fais l'examen, un cas limite باش تابليكي فيه لازيب. دونك فهمتي، وهاد لي كالكول ما كيداروش، لي كالكول كيكونوا في لانيكس ديالك، كتشوف لا ماتريس كوريلاسيون وديريكتومون كتب ليها راه سميتو كوم كوا راه la majorité des valeurs sont proches à 1, donc on a une bonne corrélation. Donc ولكن هادشي ما كافيش، لا ماتريس دو كوريلاسيون ما كافياش، خاصنا نكالكوليو واحد لا ماتريس اخرى
les corrélations partielles. Avec la matrice de corrélation partielle, après calcul qui est la variable qui s'appelle KMO. KMO, كنشوفوا حتى هو واش قريب لواحد ولا لا. الا كان قريب لواحد راه مزيان. الا كان اون فيت صغر من 0.5 راه اناكسبتابل. غير بلا ما تسمح راسك في لا سي بي راه ما غادي يدير لك حتى لعبه هذيك لا سي بي، ما غاديش دوز اون ديمونسيون انفيريور. اوكي دونك و جينيرالمون في ليكزامان غيكون قريب من واحد، وكيما قلت لكم كامو راه يكون في لانكس مع ليكزامان. اي بوي شنو كاين ام اس اي. ام اس اي حتى هو كي كالكولي ولا كي يعطينا اون ايدي على البيرتينونس دو لا سي بي. ام اس اي بحال كامو ان كيلكو سورت، غير كامو سي جلوبال اي ام اس اي ديال شاك فاريابل. سيتادير كنشوفو واش هاد لا فاريابل va être bien présentée en quelque sorte في لا سي بي ديالنا. الا كانت قريبه لواحد راه مزيان، الا كانت ناقصه راه ما مزيانش. تقدر تعطينا هاد لا كيسيون الا كانت ناقصه شنو خاصك دير؟ خاصك تحيد ديك لا فاريابل حيت غادي تخربق الحساب، حيت بوحدها خاصك ليها ديمونسيون. اوكي مي صراحه ما محطاش هاد لا كيسيون، غير اون غامارك صافي. اون فيت في ليكزامان ام اس اي هاد لو طابلو ما كتعطيش وكتعطيكم بياج، حيت بور فيغ لا بيرتينونس خاصك دير هاد لي 4 ايتاب. اوكي لا ما كانش عندك في لانكس مثلا كا ام او، اون فيت خاصو يكون كا ام او. لا ما كانش الام اس اي خاصك تمونسيوني كوم كوا ان ما كاينش الام اس اي. مي بون كاين ان اوتر تيست اللي خاصو يدار اللي هو سفيريسيتي دو بارليت. هاد لو تيست سي بور ريجتي l'hypothèse ديال كوم كوا ان لا ماتريس دو كوريلاسيون راه هي ليدونتيتي. دونك خاص يكون est égal à 0. لا كان est égal à 0 دونك راه سي با لا ماتريس دو ليدونتيتي. صافي ملي كدير البيرتينونس دو لا سي بي ديالك كتابليكي هاد لي 4 ايتاب جينيرالمون غيكون بيرتينون. دونك كتابليكي لا سي بي ديالك. لا سي بي ديالك حتى هو بما كدير لا كالكول لا والو كيكون عندك لي ريزولطا في لانكس. اي il suffit انك تختار le nombre de facteurs selon la qualité du modèle. صراحه في هاد لو كا سي ماشي الياتوار، مي كل واحد شنو يقدر يكتب. فهمتي كتشوف دابا لا سي بي كيما قلت لكم كيعطينا اون ديمونسيون انفيريور. اون فيت لو كالكول ديال لا سي بي كيعطينا لي ديمونسيون كاملين. كيبدا من باغ اكزومبل في لو كا انيسيال كان عندنا ديمونسيون 6 غيعطينا حتى هو ديمونسيون 6 5 4 3 2 1. 6 بيان سور غيكون 100% حيت سي ليطا انيسيال، ولكن كلما نقصتي كلما نقصت لا كاليتي دو موديل. دونك نتايا تحاول توقف ديك 85% ديك 90%، وجينيرالمون توقف في 3 ديمونسيون ولا 2 ديمونسيون. تقول لك كون كوا 2 ديمونسيون ولا 3 ديمونسيون راه سي فاسيل ا فيزواليزي ا اناليزي. اوكي بوي كاين واحد الكيسيون اللي كتقدر تطرح حتى هي ملي كتختار لا ديمونسيون ديالك. كتشوف لا كاليتي دو ريبريزونطاسيون دو شاك فاريابل ديك لا ديمونسيون حتى هو كيكون طابلو في لانكس، وكتبدا تاناليزي لي شوز. اي بوي كتكالكولي لي ريزولت. فات ماشي كتكالكوليهم كيكونوا في لانكس ديالك كتشوف لي ريزولت. اوكي دونك سي سا. désolé. Ok, donc troisième étape, c'est l'interprétation des facteurs. Donc, la méthode appliquée la CP, que c'est la dimension dialecte, c'est-à-dire le nombre de facteurs, facteurs moins les axes. Que tu vois la matrice de composantes, il y a qui connaît le cas de l'effet taille. شنو هو هاد l'effet taille بسبب داك الكالكول اللي كنديرو on remarque ملي غادي تشوف هاد الماتريس دو كومبوزونت غتلقى بلي كاع لي فاريابل ديالك تقريبا سون كوريلي مع لا بروميير مع لو بروميير اكس. في هاد لو كا ما تقدرش دير لانتربريتاسيون ديال لي فاكتور. En fait, on applique la méthode de rotation, Varimax, Cortimax, là qui est le cours, chaque cas qui me dit aussi que généralement c'est Varimax. شنو كنديرو كنطبقوا هاد الميثود دو روتاسيون باش يولي عندنا بحال ديك لي كوريلاسيون كيتبروباجاو بين لي فاكتور ديالنا. كيولي لو بروميير فاكتور كوريلي مع لا فاريابل 1 4 و 3. دونك هذه هي لانتربريتاسيون ديالو. فاكتور 2 كيكون كوريلي مع وحدين اخرين وهذا. دونك هذه هي لانتربريتاسيون دي فاكتور. sinon c'est une étape غير كنديروها غير في الكور في لي بروجي داكشي ما كنديروش لانتربريتاسيون دي فاكتور.
Ok. Quatrième étape, il y a le calcul des scores. Euh, c'est tout simplement les coordonnées dans le nouveau espace. بما انك درتي nouveau espace غتحاول تبريزونتي دوك لي نوفو فاريابل ديالك في ماشي لي فاريابل لي فالور الداتا سيت اللي عندك في ليسباس الجديد ديالك. كاين بزاف ديال لي ميثود فاكتور دو ريغريسيون فاكتور دو بارليت ولكن هي في ليكزامبل كتعطيك ديريكتومون نياج الكراف دو نياج ماشي كيتسمى اي نتايا كتشوف لي بوين اللي حدا بعضياتهم كتجمعهم في جروب 1 جروب 2 وداكشي. دونك هاد لي جروب كيكونوا سا ديبون د الواحد. شوف نتايا فين بان لك جروب 1 جروب 2 جروب 3. دونك هادو هما لي زيتاب اللي كاينين في الاناليز فاكتوريال لا سي بي. اي ندوزو دابا الريغريسيون لينيير. في الريغريسيون لينيير كيما قلنا لوبجيكتيف ديالها هي البريديكسيون في لي ستاتيستيك ملتيفاريي. En fait, la régression linéaire, c'est une droite, c'est une équation mathématique est égale à y est égale à bêta 0 plus bêta 1, x plus bêta 1, x1 plus l'erreur. Donc, y est la variable en fait à expliquer. x1, x2 sont les variables explicatives, les exogènes. Et bêta 0, bêta 1, ce sont les constantes à chercher. Les constantes à chercher. Ok, donc avant d'appliquer la régression linéaire, il y a des méthodes à suivre, en fait, vous avez les étapes à suivre. Ok, les étapes qui tiennent les examens, les projets. Donc, حطوا الوراقي avant de faire la basique. Ou bien sûr, حاولوا تخدموا un examen. لا خدمتو ان اكزامان فهمتو راه كاع لي زيكزامان اخرين غادي يجيكم بحال حتى سي دي algorithmes, ce sont des méthodes qui تعاودوا, ce sont des étapes qui تعاودوا. Donc la première étape c'est quoi? C'est la vérification de la linéarité. كنشوفوا واش كاينه لا linéarité ولا لا. باش كنشوفوها d'abord بالنياج دي بوين اللي كيما كاينفيش خاصنا نشوفوا عاوتاني ديك لا ماتريس دو كوريلاسيون. مي غير في هذا لو كا ديال الماتريس دو كوريلاسيون ما كنشوفوش لا ماتريس كامله, كنشوفوا غير ديك لا لين ديال لا فاريابل ا اكسبليكي. حيتاش هي اللي كنشوفو هي اللي خاصنا نعرفو واش لي فاريابل اخرين كوريلي معاها ولا لا. دونك ça c'est le premier point, c'est l'étape الاولى. L'étape الثانيه c'est le calcul des coefficients. كنطبقوا لا ميثود montre carré. généralement كتعطينا هي هادشي, كتعطينا لي كويفيسيون كيكون طابلو سميتو كويفيسيون جو بونس في لانكس. دونك كتاخدو ديريكتومون. من بعد كتشوف كاليتي دو موديل, كتحسبو بار كاري حتى هو كيكون في الطابلو. ما كتحسبوش اون فيت كيكون في الطابلو. كتشوف واش قريب لواحد ولا لا. الا كان قريب لواحد راه سي ان بون موديل, و جينيرالمون يكون قريب من واحد حيت خاصك ابليكي لا ريغريسيون لينيير ديالك. اون فيت اون بيتيت ريمارك, راه ما كنشوفوش ار كاري. الا كان في الطابلو ديالنا كانت عندنا ار كاري اجوستي راه سي ميو. دونك نشوفو ار كاري اجوستي. الا ما كانش صافي نشوفو ار كاري. Sinon, quatrième étape, c'est quoi? C'est l'évaluation globale du modèle, c'est l'inférence. Ah, ok, donc, من قبل شفنا qualité du modèle, ولكن شفنا غير localement, غير هذوك les variables اللي هذوك زعما les valeurs اللي كانوا عندنا. Mais خصنا on doit faire de l'inférence pour زعما vérifier la globalité du modèle. Donc شنو كنديرو l'étude ديال حيتاش كالكولينا r carré, كالكولينا بيتا 0, بيتا 1 وداكشي دوك les variables لوكالمون. دونك خاصنا نشوفوهم جلوبالمون واش سينيفيكاتيف ولا لا. شنو كنديرو اون ريزون بار بي فاليو سيغما. سيغما شنو هي ديك اللي كتكون تما مكتوبه في لانكس. خاص تكون سيغما صغير من الفا. الفا شنو هي؟ سي لو ريسك. كيكون عندك واحد لو ريسك ديال 10% ولا شي حاجه سيتادير 0.1, وكتشوف واش ديك سيغما مثلا ار كاري سيغما ديالها واش انفيريور من 0.1. هي كانت صغير من 0,1, donc là tu rejettes l'hypothèse 0. Donc là le modèle ديالك est significatif au risque ديال 10%. donc وهادشي كتابليكي حتى على لي فاريابل اخرين. sinon ملي كتسالي لانفيرونس ديالك كتحاول تفاليدي الموديل ديالك. سي اون ايتاب الاخرى زعما لا فاليداسيون الاخرى.
هنا شنو كتشوف؟ لا دو بوين، كتشوف لا نورماليتي دو y و l'analyse de résidus. La normalité de y باش كتشوفها كتشوفها graphiquement اما بالهيستوغرام خاص تكون نورمال بس كتسوي لا لوا نورمال. سينو اناليتيكمون كاين دو كا، اما تيست دو كا اس كتشوفو بي فاليو خاص تكون صغر من الفا، ولا كتشوفو سميتو بلي فاريابل ا اس و ا بي، خاص ا اس تكون ايتيغال ا 0 و ا بي ايتيغال ا 3. دونك و حتى هما كيكونوا عاطيهم ليكم. Analyse de résidus, validation de modèle. Analyse de résidus, que tu fais la normalité de sigma, en fait, de epsilon. On aussi de l'acidité, le machin, de epsilon. Et la non-autocorrélation de l'epsilon. C'est ça que je fais les graphes, qui commencent comme les graphes. Sinon, il y a une petite remarque, une étape l'autre. C'est les points atypiques. كتشوف ملي كتسالي كتشوف واش عندك دي بوين اتيبيك. في هذا الكا كدير واحد التريتمون سبيسيال. صراحه فيه لي كالكول، ولكن في الامتحان ما كيتحطش هاد لوكا سبيسيال ديال لي بوين اتيبيك. دونك هادشي اللي كاين. حاولوا تخدموا ان اكزامان. هادو هما لي زيتاب كيبقاو يتعاودوا. دونك il suffit de faire un seul examen و تكونوا فهمتي. انا نصيفط لكم بيان سور اللاصق بي دي اف، حطوه حداكم و كيسيون تابع كيسيون، ويكون خير ان شاء الله. بون كوراج.